Bonsoir et bienvenue sur votre chaîne Voilà le français avec prof Amina et j'espère que vous seriez bien et en bonne santé. Donc, Naharda, je vous présente les réponses du dernier exemple sur la chaîne. Et nous avons vidéo ablida à la tour, fait examen, ou test le niveau. عشان كل واحد يعرف النيفو بتاعه في لي نيفو دي كادر اوروبيان اللي هما معانا A1 A2 B1 B2. دونك حنشوف الريبونس. اللي ما شافش الاكزامان حيلاقي الرابط تحت الفيديو ده، بس هو عموما قبل الفيديو ده مباشره. يلا بينا. دونك ان كال دو او 3 سيتي ريفيي 4 برين 5 فينيس 6 سو ريفيي 7 réglerait, 8 aller, 9 partent, 10 que, 12 qui, 13 combien, 14 je me lève, 15 je n'ai pas fait, 16 quoique, pardon, 17 y, 18 qui, 19 avait perdu, 20 ans. دونك فوالا لي ريبونس. دلوقتي نشوف كل واحد حسب درجاته. دونك بعد ما تشوفوا تصححوا نفسكم، عندكم الدرجات من 5، لو جبتوا 5 من 20 يبقى نيفو A1، 10 من 20 يبقى A2، 15 من 20 يبقى B1، 20 من 20 برافو فيزيت او نيفو B2 افونسي. دونك ده كان اكزاما لتحديد لنيفو عشان كل واحد يعرف مستواه في لا لونغ فرونسيز. دونك طبعا ما ننساش الاشتراك وتفعيل الجرس وشير للفيديوهات عشان قناتكم تكبر بحول الله. عايزين نوصلها لخمسين الف مشترك، فاضلنا حاجة صغيرة جدا. دونك ما تبخلوش على قناتكم انكم تشيروها وتدعمونا عشان نوصل لعدد 50 ألف مشترك بحول الله. دونك اي استفسار تسيبوه تحت في رابط القناة، واشوفكم في الفيديو القادم بحول الله. اورفوار.